اللي تأمر بيه يتنفس في الحال. ماشي، يبقى نشرب اي حاجة. اي حاجة اي حاجة؟ لا كده كتير. والله ما كتير، بس انت اقول. اقول ايه؟ كنت عايز. عايز ايه؟ عايز حسني، في حوار بيني وبينه كده. طب يعني اللي انت عايزه من حسني ما يتقليش انا؟ يا ريت كان ينفع، والله ما ينفع. يبقى انت لسه مكسوف مني. لا مكسوف منك، عيب تقولي كده، على فكرة انت اكتر من اخ. اخ اخ. طب يلا اقول. مش قد المقام انا ولا انت مستعر مني؟ ولا جايز اكون مش عاجباك؟ يا بنت ايه اللي حصل فيه؟ مين اللي قال كده؟ طب عرفني عشان ابقى فاهمه. ولا انت مش واخد بالك وعامل نفسك مش شايف؟ من الاخر كده يا سلامه، انا عيني منك. ايه؟ ما عجبش ولا ما شبهش؟ لا تعجبي صراحة، بس مش انا. ليه بقى؟ ايه اللي مش عاجبك فيا؟ قول ما تتكسفش. كل حاجة فيك يا بنت مش عاجباني. اجيبلك من الاخر، انا ممكن اخرج معاكي، اسهر معاكي سهرايا، العب معاكي لعباية، بس اللي في عقلك ده لا. ليه بقى؟ عشان وحدانية يعني ومقطوعة من شجرة؟ وإيه؟ طب ما أنا كمان وحداني ومقطوعة من شجرة. طب إيه بس؟ هو في حد يلاقي حد يحبه الزمان ده؟ ولا يقرب منه كده؟ يا أخي بوس إيدك وش وضهر. وبعدين ده أنا طيبة والله، طيبة وغلبانة، وما يغركش شوية الحركات اللي أنا بعملهم دول. في حاجة يا بنت، أنتي هنا مش قبلاكي. كل يوم تنزلي من الحارة ورجع لي وش الفجر. اللي بتخيله انا مش حلو. طب واذا كان اللي انت بتتخيله ده مش حقيقي؟ انا مصدقه، ومفيش اي حد في الدنيا دي يقدر يقنعني بعكس كده. وانت ايه يا سلام؟ انا ايه؟ نبي ولا قديس؟ ما انت ماشي ورا حسني ليل نهار. مش حسني ده اللي جاب ليلى لغايه العوامه لمراد بيه وقبض تمنها؟ انت زيه. تصدق يا بنت انك نصر بقى؟ مش جديده، كل الحاره بتقول كده واكتر من كده كمان. وانا مش معترضه، بس على الاقل انا ما بنكرش اللي بعمله. اللي نصر بقى دي احسن من مليون واحد زيك، واحسن من مليون واحده زي حبيبه القلب اللي رسمه فيها ست الستات وهي شمال. على الحرام من ديني، لولا انك حرمه ده كنت عملت معاك الصح. بتفك شفرتها، اجيبها لك؟ لا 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 مش عايز حد، انا عايز اقعد لوحدي شويه. القعده هنا لوحدك خطر. عشان اقول لك واترجاك واترجاك يا حلو.
ايه اللي جاب الواد ده معاكي؟ مش عارف اقول لها مراد باشا، سيد جمال يا بيه، انا بس جاي عشان خاطر روح القلب ساميه وروح الفؤاد جيجي. على وضعك يا باشا، انا جنبك هنا اهو على البار في الشمال هنا، بضرب حاجه في الضيقه كده. مش عارف اقول لها يا باشا. يا عيني مال الجميل، الواد ده انا هقتله. خلاص بقى شيله من دماغك، هو جاي يوصلني. طب قولي لي بقى، انا خلاص اتاكدت ان بدأ ابني، عايز اعرف بقى ايه اللي في دماغك. انا عن نفسي عايز ابتدي صفحه جديده، اعتبر ان كل اللي حصل بينا قبل كده انا نسيته، وعايزك يبقى قلبك كبير، يا ريت انت كمان تنسى. انا عايزه نتجوز، عايزه ابقى مراتك، ام ابنك، عايزه كل العالم يعرف اني مرات مراد بيه اللي اي ست في مصر تتمناه، عايزه كل العالم يعرف ان ابني هو ابنك، عايزه اعيش معاك من حقي، عايزه اخد حقي فيك. انا بنت اتربيت في حاره، ابويا علمني لما اتجوز ابقى خدامه تحت رجل جوزي وحب. شاور انت بس وانا اعمل لك اللي انت عايزه، وحاول تحبني لاني اوعدك اني هاخد بالي منك وحبك. ايه رايك؟ هنتجوز، هنعمل فرح وشبكه ومهر كمان. هتحبني وتحب الولد؟ أكيد طبعا. يلا بينا. على فين؟ يلا تعالي، أنا عايز أخرج من هنا، تعالي نقعد في حتة هادية. يلا. أبص لفوق وأجيب لقلبي شوق على شوق، الحلو دايما حلو وذوق، حلو وذوق. العب يا دنيا، العب يا دنيا، بكره تلعب اكتر واكتر واكتر. يا حلو صبح، يا حلو صبح.